شعرك بيقع وبتفكر تحلقه زيرو؟ انا زيت الروزماري الحل الطبيعي لمعظم مشاكل شعرك. ابحاث كتير بتقارن بيني وبين المينوكسيديل، ولو اني ممكن اساعد في تقليل تساقط الشعر، وكمان بنشط الدوره الدمويه في فروه الراس، وده هيساعد شعرك يطلع اقوى ويقلل الفراغات. سمعت قبل كده عن الدهب السائل؟ اعرفك بنفسي، انا زيت الارجان. انا كلي مليان مضادات الاكسده، غير اني مليان احماض دهنيه مفيده، عشان كده مشهور للشعر والبشره، وبيساعد على الترطيب العميق. حط نقطتين مني على اطراف شعرك وشوف اللمعه الطبيعيه بنفسك. استنى بس قبل ما تحط صوص تقيل على السلطه، انا زيت الزيتون بطل الدهون الصحيه. الدراسات بتقول اني بدعم صحه القلب، وكمان هتلاقيني بقلل الكوليسترول. ناس كتير بيعتمدوني في اكلاتهم اليوميه. غير كده انا مرطب طبيعي للبشره اصلا. جرب تحط شويه مني على وشك لمده ساعه وشوف بنفسك النعومه اللي هتحصل. بصراحه كده تفتكر شعرك ناشف ليه؟ انا زيت جوز الهند يعني ملك الترطيب، مليان احماض دهنيه زي حمض اللوريك، والحمض ده بيخترق الشعر ويغذيه، عشان كده بيساعد يقلل تقصف الشعر، وكمان بيخلي الشعر انعم ولمعانه اعلى. بشرتك تعبانه ومجهده؟ انا زيت اللوز الحلو صديق البشره. انا كلي فيتامين اي المفيد للجلد. فيتامين ده مضاد اكسده قوي، كمان بيساعد يرطب البشره الجافه ويدي الجلد نعومه ولمعه طبيعيه. جربي تدلكي وشك بيه قبل النوم واصحى الصبح وشوفي الفرق بنفسك. انا بقى غيرهم كلهم. عايز تقلي بطاطس صح؟ انا زيت الذره بطل القلي. انا بتحمل درجات حراره عاليه جدا، عشان كده مناسب للقلي، وكمان طعمي خفيف مش بيغير طعم الاكل. ما تستخدمش نفس الزيت كتير عشان الصحه.